السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استيقظ رجل مبكرا ليصلي صلاة الفجر في المسجد، فلبس وتوضأ وطلع من بيته متوجه إلى المسجد، لكن في نص الطريق تعثر وطاح في الطين فاتسخت هدومه كلها. وقف وقال الحمد لله، ورجع للبيت وبدل ثيابه مرة ثانية وتوضأ من جديد وطلع من بيته متجه إلى المسجد، لكن بنص الطريق وبنفس المكان طاح مرة ثانية واتسخت هدومه مرة ثانية، فوقف وقال الحمد لله، فرجع للبيت وبدل هدومه للمرة الثالثة وتوضأ للمرة الثالثة وطلع من بيته متوجه إلى المسجد. لكن هالمرة هذه أول ما طلع من باب البيت لقى واحد غريب ماسك سراج أو قنديل ينطر عند باب البيت، فقال له منو أنت؟ قال له أنا هني علشان أرافقك لحد المسجد أوصلك للمسجد. وفعلا هذا الشخص الغريب وصل الرجل إلى باب المسجد وهو ماسك له القنديل ينور له طريقه. وقبل لا يدخل الرجل هذا إلى المسجد التفت على الشخص الغريب وقال له ادخل نصلي. فقال الرجل الغريب لا، أنا المسجد ما أدخله. فاستغرب الرجل وقال عيل ليش ساعدتني طول الطريق وانت تمشي معاي شايل القنديل؟ فقال الشخص الغريب أنا الشيطان، أنا من أوقعك المرة الأولى لكي ترجع إلى البيت ولا تصلي في المسجد وحتى تخرج من كلمات تزيد ذنوبك، لكنك حمدت الله ورجعت للبيت وتوضيت في البيت من جديد ورجعت للمسجد، ولما رجعت غفر الله ذنوبك. فزاد غيظي وعزمت أن أعيد الكرة لعلني أنجح في خطتي هذه المرة. ولما أوقعتك في المرة الثانية حمدت الله وعدت وتوضأت من جديد في البيت ورجعت إلى المسجد فغفر الله لأهل بيتك. وفي المرة الثالثة خفت أن تقع من نفسك فتعود لتتوضأ وترجع للمسجد فيغفر الله لأهل قريتك. وقد علقت على هذه القصة التعليق التالي اللي راح أقرأ لكم من كتابي: إن الصلاة هي العون الأكبر على تحصيل مصالح الدنيا والآخرة، وحافظة للنعمة ودافعة للنقمة وكاشفة للقمة. وصلوا على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم عليه.